السلام عليكم وتحية لكم مني من محل كساني لجميع الإخوان والأخوات المتابعين قناة كساني. كما عرفتوا كل نهاية أسبوع ليلة خميس كنحطوا واحد الحلقة اللي خاصة بهميزات نهاية الأسبوع. أجوا تشوفوا معايا. الوغ الميزة الأولى في هذه الحلقة هما لي بونطالون ديال لي فام. الثمن ديالهم كاملين هاد السنخ اللي كتشوفوا كيبقى ب 60 درهم بالحق. لي طاي ما كاينينش كاملين، مثلا هذا الموديل هذا اللي فيه الكارو هذا بقات بقاو فيه دو طاي ديسپونيبل، بقات فيه 38 وبقات فيه 40 كما كتشوفوا. الوغ كاينين بزاف لي موديل مي لي طاي اللي ما كاينينش متوفرين كاملين على حساب الموديل اللي غادي يعجبك. مثلا عندنا هذا الباج هذا وضحت فيه انا باغازار، هذا دوبل اكس ال كما كتشوفوا 60 درهم. كاين كذلك هذا البونطالون في الموف، هذا حتى هو فيه 36 38 بالنسبه للاخوات اللي كيلبسوا دي بتي طاي 40 تيبقى حتى هو الثمن ديالو ب 60 درهم. الوغ كاينين بزاف لي موديل كما كتشوفوا. كاين مثلا هذا حتى هو سخيخن، هذا 38 شوف. كاين اوسي هذا، كاين بزاف د اللوينات، هذا 44. كاين الموديل اللي كتلقاو فيه السيري كامله وكاين الموديل اللي كتلقاو فيه غير دو طاي ديسپونيبل. هذا حتى هو 60 درهم سخيخن. الوغ كاين هذا بتي كارو، هذا الطاي تاعو 42 حتى هو 60 درهم. الوغ لي بونطالون كاملين اللي كاينين في هاد السنخ كما قلت لكم تيبقاو 60 درهم. مثلا كاين هاد البوردو، هذا طاي كبيره، هذا تريبل اكس ال كما كتشوفوا. بالنسبه للاخوات اللي كيلبسوا دي كرون طاي هذا فيه لي طاي. كاين هاد لا كولور حتى هي تريبل اكس ال عفوا فوالا. المهم كاينين بليزيور كولور اي بليزيور موديل ديال هذا لارج حتى هو تيبقى ب 60 درهم. هذا حتى هو هذا اكس ال كيبقى ب 60 درهم فيه دوك لي بوند في الجناب. كاين نوار هذا 40 طاي 40 بالنسبه للاخوات اللي كيبغيو النوار. كما قلت لكم راه كاين بليزيور كولور، حتى هادو في الزرق. ميم كاين هاد لا جوب هادي حتى هي كتبقى ب 60 درهم. عندنا كذلك هاد لي بونطالون ديال لولان بالنسبه للاخوات اللي كيبغيو لولان. هذا تيكون ديال دومي سيزون او ديال الصيف باردين. الثمن ديالهم تيبقى ب 60 درهم حتى هما سولدي. فيهم لي طاي 38 40 42 38 40 و 42. الهميزه الثانيه هي هاد الدودون كما كتشوفوا فيها كابوش كولور بلو بترول، فيها دو طاي ديسپونيبل، فيها 40 42 40 و 42. الثمن ديالها في الهميزات كيبقى غير ب 120 درهم كما كتشوفوا. يعني دودونه اللي هي السوق خفيفه. هانتوما الماركانات فيها 120 درهم. الوغ نذكركم هادو فريمون حتى هما هميزه ديال الاسبوع اللي حطيناهم هذا الاسبوع الفايت تيبقاو غير ب 40 درهم. كما كتشوفوا لي مونش فيهم لي باييت ارجونتي وكول في كيجيو رائعين مع لي جيل. انا تلبسهم سوا مع الجلابه كيجيو فنين، كيبقاو هاد الكميه تيبان من التحت كما كتشوفوا خارج من الجلابه ارجونتي كيبقى غير ب 40 درهم. هادو فريمون هميزه. ندوزو دابا عند البيبي حتى هو ما نساوش. الوغ عندنا هاد لي بغاسيير الباك اللي فيه 5 البياسات كما كتشوفوا، فيهم لوينات مختلفه وكاينين بليزيور كولور. كاين دي كولور اللي كيتلبسوا مع البنات والولاد وكاين بنات سينو ولاد كما كتشوفوا. كاليتي زوينه بزاف. هادو نورمالمون الثمن ديالهم 5 البياسات كيبقاو ب 150 درهم، واليوم الجمعه والسبت كيبقاو 129 درهم. يعني هاد نهايه الاسبوع 129 درهم. بالنسبه لي كولور ديال هاد الباك كاين عندنا كما قلت لكم بليزيور كولور. مثلا عندنا هاد لا كولور هذه كتمشي نوتر سواء بنات سواء ولاد. كاين اوسي هذه بنات اللي فيها الموف والفير كما كتشوفوا. الوغ راه كاين بزاف اللوينات. هانتوما هاد الباك اللي زوين فيه ان فيه دو داج ديفيرون، يعني فيه من 0 موا حتى ل 3 كما كتشوفوا. هاد جوج الاولين ديال الزياده ديال النيسونس والثلاثه التاليين كيبقاو ديال من 3 ل 6. يعني باك فيه جوج دو طاي. كاين كذلك الباك اللي فيه 3 بياس فيه 3 بياس كما كتشوفوا. هذا لوين ديال البنيتات وعندنا اوسي لوين ديال الولاد. هذا ولاد
هادو الثمن ديالهم نورمال كيبقى ب 90 درهم، 3 ب 90 درهم. يوم الجمعه والسبت كيوليو ب 70 درهم صولد. هذا اونصومبل وليدات كما قلت لكم تيبقى ب 70 درهم يوم الجمعه والخميس ولا السبت عفوا. كاينه هاد لا كولور هادي حتى كتمشي بنات ولاد. هادي نوف، هادي وريناها كما كتشوفوا. وعندنا كذلك الباك اللي هو 3 بيس بالمونش كما كتشوفوا، فيه بنيتات وفيه كذلك وليدات. هاد الباك هذا نقول لكم ترونج داج اللي فيه كيبدا من 0 موا حتى ل 9 موا، من 0 شهر الى 9 اشهر. الثمن ديالو تيبقى ب 70 درهم يوم الجمعه والسبت. بالنسبه لي بول فيست ديال لي بيبي كيبداو تقريبا من عام حتى ل 3 سنين. كما كتشوفوا فيهم بزاف اللوينات، فيهم هاد السومو، فيهم الفيولي، فيهم الموف كلير، هانتوما هاد الغوز فوشيا، كاين هاد البيج، كاين اوسي البوطاط لي فن رائع الموطا كما كتشوفوا. عندنا اوسي الروج. هادو الثمن ديالهم الاعتيادي كيبقى ب 100 درهم، ويوم الجمعه والسبت تاع نهايه الاسبوع كيبقاو ب 85 درهم. عندنا هاد لي غوب ديال المونطوني ديال البنيتات فيهم لي كولور كما كتشوفوا. هادي اوني، عندنا هادي اللي فيها لي كور، فيها دو كولور، فيها هاد الفيولي وفيها هاد الكوراي. هادو بالنسبه للطرونج ديال لاج ديالتهم كتبدا من شهرين حتى لعامين، من شهرين ل 6 شهور، 6 شهور لعام، عام عامين. الثمن ديالهم في الهميزه كيبقى ب 35 درهم، والثمن الاعتيادي هو 59 درهم، يعني 35 درهم في هاد نهايه الاسبوع. دابا ندوزو لي كوفرتور المينطا تاع لي بيبي. كما كتعرفوا كنحتاجوهم سواء البيبي ديالنا سواء كنبغيو نعطيوهم كادو، كيجيو يعني كادو اللي هو ديال تحمات الوجه. كما كنعرفوا بان الحاجه احسن من قيمتها. هانتوما الشكل تاعهم كيفاش داير. هاد لي كوفرتور فيهم عندنا بزاف اللوينات. الثمن ديالهم نورمال كيبقى ب 180 درهم. يوم الجمعه والسبت هاد نهايه الاسبوع هذا كيبقاو ب 140 درهم بالنسبه للاخوات اللي باغيين يعطيو لي كادو، سينو اللي مقبله تاع الولاده. نوريكم اللوينات اللي فيهم. هذا كي عنده اونباراج ديالو، هذا الميطا كما كتشوفوا تيكون على هذا الشكل هذا. هذه في البلو سيال بالنسبه للاخوات اللي عندهم بنيتات. هذه كتبقى في الروز، وهذه في الباج فونس. عندنا موديل واحد اخر اللي هو فيه دو فاس كما كتشوفوا، فاس فيه الكارو وفاس باج سامبل. الثمن ديال هاد الميطا كما قلت لكم كيبقى ب 180، وفي يوم الجمعه البيضاء والسبت تيبقى 140 درهم، ومعاهم هاد الديطاي هذا حتى هي بالبوش ديالها. بالنسبه لي شال حتى هما حطيناهم ضمن الحلقه ديال التهميزات. لي شال ديال القطن، خيط ماشي قطن عفوا، فيهم اللوينات. هذا زرق ارجونتي، فيه الارجونتي، كاين هاد المطابيل وفيه البوردو، كاين هاد السومو. الثمن ديالهم تيبقى ب 20 درهم يوم الجمعه والسبت. كاين حتى هاد لاكولور حتى هي زويونه. الوغ نكتفيو بهذا القدر في هذا الاسبوع هذا. قبل ما نختم ما تنساوش انكم تزوروا الموقع ديال الانستغرام، كتحطوا الاخت ساره في الرابط لتحت. كذلك ما تنساوش انكم تبارطاجيو لا فيديو مع احبابكم وصحابكم، ودائما تضغطوا على زر لايك باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا. وشكرا، جمعه مباركه، مع السلامه. السلام عليكم. الوغ اللي بغى يجي عندنا المحل كساني غنعطيوكم النعت بالضبط. دابا حنا في شارع انوال، هذا هو الطعم الجديد اللي داروا. راه كاين واحد الغيستو لاباطوار، راه هو هذيك هي المنطقه ديال القطار. دونك هنا هذه المحطه الاولى ديال انوال، فين كيتبدلوا اللي كيكون عبد المؤمن من لهيه. كاين الطاموي اللي كيمشي نيشان في عبد المؤمن، وهذا كيدور على انوال. ما كيدورش اون فيت، كيكون جاي من نيشان، ما كيدورش، ولكن الناس كيبدلوا البريك هنا. دونك هذه هي المحطه الاولى. المحطه الاولى غتدخلوا مع السلوكه ديالها، ها هي غتمشيو نيشان، راه هي كسالي. دونك حدا دونك غتجيو لتقاطع عبد المؤمن، شارع عبد المؤمن مع شارع انوال. المحطه الاولى ديال الطامواي اللي كاينه في انوال، السلوكه
اللي اون فاس معاها، الزنقه اللي اون فاس معاها راه غتبان لكم واحد اوبو، البلاكه ديال اوبو. المحل اللي حداها هما حنا كساني، ومرحبا بكم.